سطولو البحري راه معروف محمد الورز. سطولو البحري انا عندي الشهرة بسطولو محمد من القدماء البحرية اخويا، وتنعيشوا بالبحر اللهم لك الحمد. بلاد محمد السادس هادي راه زينة اخويا، اللي ما بغاش يخدم راه تبارك الله الخير موجود. البحر البحر طبيب، حنا راه كبرنا به، راه 50 عام ديال البحر عندي انا، راه من القدماء، راه معروف مشهور. تنعلموا الدراري هادشي ديال الصيد البحري تنتعاملوا مع الناس في سبيل الله، وتنعطفوا عباد الله اللي بغات تنصحها. سطولو هذا فيلم، هذا قديم في 76 هذا تسميت انا، في 76 تسميت سطولو. هو هذا كان فيلم، واحد الولد ديال الفيلم سميتو سطولو، افلام القدماء. اش كيدير هذا السطولو؟ هذا من دوك سطولو كان فاعل خير، دوك القبائل اللي كانوا تيتحقروا وهادي، وكان تيضرب بواحد العظم ديال الكتف ديال البقره، عظم ديال البقره كان تيضرب به، وتيبدا يدخل على القبائل وداكشي، دوك المحقورين تيمشي يعيش. راه فيلم، راه دايره فيلم سطولو، راه تفرج فيه. كان هاد سطولو عنده الشعر طوال ومداك ميريكان، وكانوا دوك القبائل الحقاره، هو ديما كان تيمشي تيبدا يطاكي على عباد الله وغادي جواد. انا كنت ذاك الوقت تنقلب على دوك هكايا تندابز معاهم، وما يسميوني سطولو. اجا سطولو سموني الله يرحمهم اللي سموني على هذه القضيه. كنت انا الدبازات ما نقول لك شيء. غير مع دوك محافظ على اللقب. اللقب هما اللي بقاو محافظين عليه، ماشي انا اللي تعيطوا لي. عيالات ورجال تبارك الله، الله يرحم الناس. قول لي انت الصياد تاعو؟ صياد من القدماء انا، تنصيد القصبات، تندير الفلوكه، تندير كل شيء، تنخيط الشبك، كل شيء تنديرو انا. واش كتعيش هنا؟ تنعيش من البحر انا، ما عندي حتى شي مهنه من غير البحر انا. بالنسبه للسكن؟ ساكن مع خوتي، مجموعين، عائله اسره مجموعه، الله يخلف، معاونين مع بعضياتنا، مفاهمين. ماتوا الوالدين خلاو العائله مجموعه اللي هكايا، وخرجوا وما كملش عليه الله، تيرجع تيلقى خوتو تنتعاونوا، ما تندوزوش بعضياتنا حنا. ولاد اسماعيل راه معروفين. شحال المده العائله تدوز هنايا كتبات هنا مثلا؟ تنضرب هنايا من شهر 4 خويا، تنريح شهر 5 حتى شهر 12. تنضرب اما 9 شهور 8 شهور 7 شهور على حساب الشتاء والموفيطه. تنجي نعيش هنايا وصافي، تيجيب الله ديك البركه. تنطلعوا نتعاونوا مع الخوت، كاينين المحسنين، كاينين الجواد، كاين اللهم لك الحمد. البلاد ما خصها خير، غير كون زوين وما يتخصها شي خير فيها، اللهم لك الحمد. انواع ديال الحوت اللي صيدتيها؟ جميع الانواع د الحوت صيدتهم انايا، وسول عليا الناس. تنصيد على اي حوت، هادشي باش انا تنقول لك من القدماء وتتعترف بيا الناس. كاين دابا اللي تيعرف يصيد على جوج صيادات، يصيد على البوري ولا على حلامه. انا تنصيد على كل شيء، اي حوت ندير له سبكتو، طعامو، قصبتو، نوض نخدم عليه، ناكل منه الخبز. انا يطلع الحوت قدامي نجيب ليه قوامه، ماشي نبقى نتفرج فيه. اغلى حوت صيدتي؟ اغلى حوت صيدته هو الدرعي، ضربت منه الملايين، وصحابي اللي كانوا معايا داروا معايا الديور من الدرعي. لوبار معروف، لوبار تيعرفوا لوبار، هو الدرعي. هذاك الدرعي راه الناس دارت معايا منه الديور، جوج صحابي تبارك الله. الدرعي هو اغلى حوت، كيطلع علينا في واحد الوقيته الشتاء، واحد 4 شهور تناكلوه تما فين تنطرقعوا الحوال. صحابك داروا معاك الديور؟ واش انت كنتي كتبيع لهم الثمن مناسب؟ جبتهم تعاونوا معايا وداروا معايا. انا كليت كثار منهم ومتهليت فيهم وقسمت معاهم وما دزتهمش ووقفتهم. انا عندي اللهم لك الحمد وحدين كانوا ضعف مني، ربي كتب لهم باش يعيشوا مع وليداتهم. من قلبي تنقول هاد الهضره، ماشي بشي طريقه هذا. انا فرحات عليا انا، اي واحد يكون خو مسلم، اذا ما عطانيش الله راه عطاه هو. انا فرحان لهذوك صحابي اللي داروا، ماشي تنعايرهم ولا، فرحان لهم. انا فرحات عليه يجي واحد اخر ويدير معايا شي حاجه لوليداتو. عندي واحد الفرح، واحد النشاط. انا كاع اللي يكون عندي انا عايش، انا مالي عايش، ما خصني تا خير، واكلين شاربين. اللي يطلعوا عند خوتنا، عندي خوتي فين ما مشيت نعيش انا، كلهم الناس يحماقوا عليا. شنو كتفضل، تعيش هنا ولا تعيش في البر؟ نفد نعيش في البحر انايا، تنفضل انا نعيش في البحر، عندي احسن. حيت حدايا البحر غادي نصور الياقوت ديالي، وغادي هكا، ومنا محترم خوتي، منا بزاف ديال الحوايج. قول لي شنو الحوادث اللي وقعوا هنا قدامك وانت كنتي حاضر فيهم؟ بزاف. الا جيت نعاود لك، اهم حدث ما بغاش يتنسى، اهم حدث ما بغاش يتنسى. واش نقول لك، بزاف. شي حاجه اللي كتبقى في الدماغ ديالك ما بغاش تحيد؟
ما نقدرش نعبر لك بشي حاجه، ان شي بزاف شي حوايج انا وساترهم وفاعل خير. يعني تلقى الحراقه تنعتقهم، فهمتيني ولا لا؟ مشاكل لقيت ليسانسير هاد الايام لقيت 600 يطرور ونديتها للمخزن، علاش ما نبيعهاش؟ فهمتيني ولا لا؟ تلقاو عباد الله تتبغي تكرفاس تندابزو عليها وما تعترفونا لدابا. انا كانوا انتقامات ديال السيوفه وجناوه تنعيطوا للمخزن تنفكوا المشكل، الدراري تيحترمونا. تتكون شي واحد شي 7 ولادي نوقف عليه تيدوب. شي غريقه الغريقه طلعتي شحال عتقت واحد البقره شديت فيها 120,000 ريال، العجل ماشي بقره مشري ب 3 المليون. تلحلو من تلاح من هنايا وتبعتو بالعومان طلعتو من ديك البلاصه راهي وطلعناه تذبح بداك الكاف وتقرر تما وطلع طوابق على 4 طوابق باش طلع. عمت على خروف، عمت على عتروس عاوتاني هنا هيا امامنا القرنه. كاين حواله تيهربوا ليهم المعيز تنعوم عليهم انايا، انا هو اللي كاين هنايا. وبنادم راه شحال من مراه عتقت هنا وشحال من دري وثلاثه د البنات اللي كانوا يتلاحوا ليه كلهم عمنا عليهم. شكون اللي غادي يعوم من غيرنا؟ اللقب ديال سطولو محافظ عليه. محتفظ على سطولو. محمد راه معروف من القدام، تمشي من طنجه حتى للقويره الدراري البحريه تقول له محمديه اللي بغيتي. انت التليفون ديالي تقرا السميات بوج دور كدا، الدراري ديالهم السميات. وهادشي اللي كاين. شي حاجه زيد مرحبا. معلمين الدراري هما عاد جاو دابا دراري غطاسه عندهم غير 14 15 عام، هما عاد شافتهم البنت تيجيو تيستشروا معايا البحر واش نعوموا ما نديروش. وكأستاذ الصيد البحري. استاذ الصيد البحري، تنصيد على جميع الحوت، تنخيط الشبك، تنصاوب القصب، اي حاجه تنصاوبها. انا ما تنصيدش على نوع الحوت ولا اي حوت، ميرنا شباطه اللي بغيتي نخدم عليها. نقول لك شنو خصها وشنو المطاريان ديالها. اخطوبو حتى هي تنخدموا عليها. البول بغينا نعرفوا سطولو شنو باغي من الدنيا. ما باغي والو، ما باغي والو، عايش ما خصني تا خير. واخا ناقص شي حوايج حامد الله عليهم، ان لا بغى الله راه غادي غتوصل لديك الحاجه. ما بغى ما عندك ما غادي تبقى تقطع عليها. وهادي داكشي اللي بغى لك الله تتعيش به. تنعيش انسان ضعيف درويش بخير اللهم لك الحمد. جا عندي واحد اخوتي ودار معايا اللايفات ديال 3 شهور وطمعني نعطيك ندير ليك نفعل ليك، وجابها مع العيد الكبير وهرب. وملي بديت تنعيط له هادي تيبان لي بدا يخسر معايا الهضره. وصلت معاه باش قلت له انا دور معايا، تيقول لي فين ما انا كاين نوصل لهادي ندور معاك ندير لك. وهذا موظف اخوتي ماشي مخصوص، يعني كان مخصوص بحالي ما نطمعش فيه. غنقول سي الله يسهل عليك. خدا من عندك تجربه خدا تجربه، خدا الصيدات كاملين وخدا كل شي حوايج. هو ما تعرف يصيد حتى بالقصبه، ودير قناه بيسكادور كدا شي سميات بقى تيسمي في راسو. تيجي لعند هاد الناس، تيجي لعند هذا تيدير معاه قناه بسميه، تيسالي معاك تيعاود يدير باج اخر بسميه. فهمتيني ولا لا؟ دير شي 5 ديال القناه هذا على مالو. هذا قدا على شانيل دو، قدا على ورد ديزني، وقدا على وصير شويه معنا راه حنا خوتك المسلمين. ما خصك تبقى تدب على ولاد العيالات وطيح في شي واحد خايب. وانا راه قلبي بيت تنهضر انايا. وانا راه نقدر دابا نطلع مع شنو ندير مع داكشي اللي دار معايا. واني لا انا هادشي راه خليتك منك الله. هاي تجي ناس اخرى ويتعاملوا معايا ويفديو لي اكثر من داكشي اللي راه حنا باقيين عايشين الحياه، ماشي طامعين في حاجه، طامعين في الله سبحانه وتعالى هو اللي تيرزق اي واحد. وانا الله اللي تيخلصنا. انا دابا يبان لي شي واحد هابط غادي نغوت عليه فين غادي. من حقي ما نقدر نشوف شي واحد. الناس تبغي توقف هنا وبحر واري راه يرسها البحر تنقولوا له خويا حيد، راه ماشي ما قلنا لك جرينا عليك. هو البحر يبزك تما تنتعاملوا نحيدوا عندنا واحد. ما يمكنناش نشوفوا شي حاجه ونتعماو عليها. راه حنا اللي تنديو التقليد. ان داك السيد ما عارف شيء. شحال من واحد تقول له اختي حيدي من تما يضربك البحر، يقول انا راه تنعرف. هي ما حملاتكش. جلاس تيبقاو الدري يقول لي صافي سطولو برد ما تدوش على شي تلقى فازكه هي وتليفونها. واش يا اختي راه تعامل. راه وقعتي والبارح هنايا والبارح الدراري جالسين وخوتي هنا معايا خوتي. والله الا السيد درنا له هذا اللي ناديك ما درناش. طالع مسكين عرفتي داير هكا كله عايم تليفونو. باش يوصلك جديد فيديوهات الأنباء تيفي تابونوا معنا في لاشين يوتيوب وفعلوا الجرس.